طبعا هذا الجزء الرابع. يلا هذا المصلح طبعا. روح فتش على سهم تاني، وروح الحقه من بعدها، نشوف وين راح يروح، ووقت تشوف وين راح يروح انت الحقه وروح اقتله. okay؟ يلا. وين السهم؟ هون. ايوه okay منيح. رح نروح سممها بس بدون ما نعمل شيء. هيدا. يلا احو. شفتوه؟ شفتوه شفتوه. هيدا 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 هيدا. طلعت ريحة. طلعت ريحة. قليلة. ايه بس ما عم وقت شلناها يعني بس. سمن. هلا دغري. ايه بس انتبه انه يشوفك. هلا دغري بدي اروح على الحمام. شو عرفك انه بيروح على الحمام ها؟ بعرف بعرف، ما واضح. صح، ما انا كمان شفته هيك جاي من مكان. شنو هذا؟ استفرغ تبعهم. شو هيدا؟ خلص يضحكني. يلا سكر، فينا نسكر كلنا. لا ما فينا، شيله. يلا. هلا انطروا وقت يجي، انطروا ورا تخبى ورا الحيط، انطروا وراه. يلا شيل شيل. لا لا اصحك، بيشوفك الشرطي، يمكن عادي ما بيعمل له شيء. أنا السيليو يوتالي. المهم هلا شوف. يلا يا طيب، وينك يا متأخر؟ شكله بعده ما شرب شيء. أنا إذا بصلح الطيارة هلا بقتله وبلبس التيب اللي بصلح وبصلح كأني أنا مصلح. تعال نشوف. يلا وينك يا طيب؟ هيو. هلا هلا بيجي. ايه ده بيمشي هلا. ليك لو قتلته لهيدا المصلح، حد شفت هيدا الشرطي اللي بالمطبخ؟ كان دغري قوصك. بوم بوم بوم. لازم سكر الباب. هيدا بس اجا اجا اجا، روح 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 الحقه. سكر الباب طب ما يشوفك كل شو. ايوه شو عم تعمل؟ اوه حركة حلوة. ايوه ايه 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 اعمله. ايوه يلا يا طيب كم بدك تخلص؟ خلص خلص. اوه يلا البوست يابو. لا قبل بدي احطه هون. صح لازم تخبيه هلا بيشوفوه الشرطة وبي بيمسكوني. بيمسكوك وبيحطوني بالسجن. هيدا بس لو بيحبسوك يعني. طب طيب ليش تبيني؟ عادي تبين، ما راح يعرفوا انه ميت. يلا ليك اجوا. ايوه ايوه. البوست هلا رح شيل. بس لازم تترك السلاح ولا بيشكوا فيك. اتركه. لا يلا ترك. ايه ايه علي يلا بيشكوا فيك. هلا رح اروح. هاي شرطي. صلح. يلا هيدا بس لو كان فيك. روح في شغلة هون فيك تاخدها. اوه لا شكوا فيك. ها شكله لإلهم للشرطة أو للجيش. لك عم بيلحقك. هلا اقتله هون هون. لو ما كان في حدا هون اقتله. لا والله في حدا. هذا كمان شك فيك. لا كشفت. طلع سلاحه بلش. روح روح احمل سلاح بلش عوص روح. متت. يلا الدقة التانية الي. هات وتصور. هو هلا رح يصور وانا رح العب. بص. لا لا صور على الشاشة. هلا رح نشوف. منيحة؟ ايه منيحة منيحة. يلا نبلش من ها. يلا يلا موجودة هون. يلا هيدا يعني صعب، بدك تطلع على الطابق الثاني وتقتل هيدا الشخص. قلت لك بدك تعمل كتير اشياء. هلا والله تعال. والله سكر الباب لوحدك. تعال تعال هون. تعال هون ربنا. انا بفرجيك. تعال فرجيك. روح روح بس روح. هيدا اخر دق. اذا هو خسر هو.